ضايج ومبهذل حوالي، لا عندي فلوس مثل الناس، لا هاي هدومي مشققة، شلون اشبيها؟ بلكت القالي واحد يعطيني فلوس. هي هذول اثنين بلكت يعطون، انا اقوم لهم. اي ذول اثنين الله. عمي اعطيني 500. عمي انت نزل ايدك، مو كل من جايزة على. كيف روح لاعب لا تعرفني. اخس ووسخ وما يشبه يومي. روح انت طير. ابو خويا شهيد امك وين؟ المهم شنو موتك؟ عم اريد فلوس. صديق كذي تاخذ الراتب. شكرا عمو، اتصلت لي فضل وهذا الفضل ما انساه. كل ما تحتاج فلوس تعال، كل ما تحتاج. مشكور عمي. يلا الله كهف. هسه شو اسوي بذن الفلوس؟ انا اروح اشتري مسدس والحق اهلي، اقتل روحي احسن لي. انا عم اريد مسدس ما تبيع. ابيع كيو. عم اريد بيش هذا المسدس؟ رايده ب50. عم هاي الفلوس وما بي ترجيع. يلا روح. اي انا اروح هناك ما دام ما حد هاي فلوس من الحقات.